السلام عليكم. شوفوا الموديل ديالنا فين خليناه آخر مرة. نكون واحد الفكرة على شنو غادي نقدرو نديرو. كان تقريبا كامل من هنا مزيان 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 مزيان. كنا درنا ريكارد كلشي. غادي ناخدو واحد الفكرة على لا ميزون باج ارشيكاد. عندنا غيد شوسي، عندنا ان ايتاج، ويمكن لينا نشوفو ان دوكيمون 3 دي اللي غادي يقدر يكون البلون دو ماس كيفاش تيتصاوب، اللي هو هذا. فوالا هاد لي زيليمون كاملين يمكن لينا نديرو بهم اون ميزون باج. نشوفو لي فاساد شنو عندنا كوم فاساد. فاساد هادي فاساد. مزيان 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 مزيان. غادي نرجعو دونك لي بلون ونبداو بهم هما الاولين. غادي نختارو لي دار كاملين. فوالا وغادي نحيدو داك لاشور دو ريكوفغمون. هي هادي ملي كتحيدها هاد الخضورية اللي كتبان هنا في هاد لي دار كتحيد، مكتبقاش كي ترونسبارون. اوكي فوالا هاكا مزيان. هنا نقدرو نجيو نديرو دي هاشور ديال الغازون باغ اكزومبل في الخضر. فوالا نشدو هذا هذا نديرو نحيدو نديرو en arrière plan comme ça ما يبوظناش في لا سيليكسيون. هذا نشوفو لي هاشور كي ديال لا فيجيتاسيون. R. فرونشمون ما بانلياش تريونغل لا. سينون غناخدو اون كولور 25% ولكن تكون ديال ان فيغ. فوالا بحال هكا مثلا. الضالة هادي ديال الداخل نرجعو لا لاشور دو ريكوفغمون ديالها. فوالا ها هو غير فهاد ما يكون خضر نختارو شي واحد مثلا ان ديغري ديال 60 باغ 60 ولا ان كارلاج ديال 30 باغ 30 يكون في كولور ديال ان غري بارد كوم سا نو ديرونج با في لا فيو. فوالا هذا سي جوست ا تيتر ديكزومبل هادشي هذا كامل. كنديرو بوطون دروا enregistrer et placer sur la mise en page. نورمالمون تيمشي بك اون ميز اون باج اللي ديجا مديورة. حنا ما غنديروش هاد الخدمة هادي، غادي نمشيو نشوفو بعدا لي ميز اون باج اللي كاينين، نحاولو نصاوبو وحدة ديالنا. فوالا ميز اون باج projet étude permis exécution plan conforme etc. نجيو حنا لهاد exécution par exemple نشوفو اش من فورما بعدا دايرين. مثلا rez-de-chaussée option de mise en page type A0 مزيان. دونك pour un A0 مزيان. كاين هاد فوا rez-de-chaussée تعطينا الريد-شوسي ديال ماشي الريد-شوسي ديالنا هذا سي هو هذا. on va supprimer tout ça. هاد لا ميزون باج A0 ديالهم هما ديجا فيها واحد الكارتوش نورمالمون خصو يكون بيرسوناليزي. الا دخلنا لهاد A0 هادي كنلقاوه بوغ لو بيرسوناليزي نكتبو فيه شنو بغينا، او في لو كا ديالنا حنا غادي نطراسيو جوست ان ريكتونغل ديال 21 باغ 29 اللي هو الفورما ديال A4. دونك x moins 21 y 29.7. دابا هذا هنا هو الكارتوش ديالنا. غادي نجيو لهاد الشيء هذا كامل غادي نمسحوه. فوالا ها لا بريزونطاسيون A0 ديالنا اللي كاينه دابا. نرجعو لهادي كليكي هكا. دابا نرجعو للريد-شوسي ديالنا في البلون ونديرو
enregistrer sur la mise en page. Paf, كيعطيك تتحطها كتجي هنا كدير propriété option dessin sélectionné وكترد بالك لهاد لي زيليمون هادو. ليدونتيفيكاسيون دونك ما عندناش مشكل تبقى هكاك. لا تاي اي ليشيل هنا يمكن لك هو ديسيني على ليشيل 1 سنتيم. تاي ايشيل اوريجينال 1 سنتيم تقدر تردو في 50 20 ديزيام 1 2 سنتيم اللي يعجبك. فوالا حنا غنخليوه دونك سكا نخليوه في السنتيم. فوالا غنجيو لو كادر اجوستي لو كادر او ديسان وي حيدو من لو كادر هو كيجيب معاه لو تيتر دونك ما جابوش هاد المرة با دو تيتر جو كرو كو سي الفيشي حيت ديجا كونفيغوري. اوكي هاد لا ميزون باج كتصغر وكتكبر وكدير فيها اي حاجة بغيتي على حسب المتطلبات ديالك. فوالا كناخدو هذا من هنا وكنجيبوه في ان ديسان نورمال تيكون عندك نورمالمون فونداسيون اكسيتيرا. حنا دابا سي جوست بوغ افوار اون ايدي سور لا ميز اون باج وصافي. كنرجع لهنا كنجي باردون ايتاج غادي ندير ليه تا هو لا ميم شوز اونغيستري باف ها هو جا. نقدر ندير حاجة ناخد لي بروبريتي ديال هذا الت وكليك كونترول الت ونضرب هنا نورمالمون كياخد لي ميم بروبريتي ليشيل وكلشي. فوالا ها هو ليطاج ديالنا اللي هو مفروض يكون قدو قد الغيتشوسي بيان سور ومفروض انه يكون باين فيه اون دو دي هاد لي زيليمون كاملين اللي عندنا هنا. واخا غادي نرجعو نمشيو لبلون طواتور مغنمشيوش لبلون طواتور غنمشيو لدوكيمون 3 دي اللي كيعطينا البلون دو ماس 3 دي. فوالا هذا عندنا دوز اوبسيون اما غنخدمو به كيما هو هكا بيان سور نزيدو لي كوتاسيون ديال لي ريكول بيان سور غيكون على ميم تاي اللي هي ليزيبل. هذا واش تعطينا 4 متر عطينا 4 متر. تيب دو كوتاسيون حنا عارفين تنخدمو بهاد الطريقة هادي. لا كوت خاصها تخرج الودينات ديالها. فوالا سي دي شوز كوم سا. لي كوتاسيون بان ليا بلي بلا ما نتعمقو فيهم لأن أسهل ما كاين ما يدارش. غادي نديرو enregistrer et placer dans la mise en page. هو كيجينا كبر علاش غنديرو بروبريتي اوبسيون ديسان سيليكسيوني كنلقاو بلي سيغمون ليشيل باش دار هو 50. فوالا حنا محتاجينو في السنتيم وبعض المرات كنحتاجو البلون دو ماس في صغر من السنتيم. فوالا جي في اكسبري انني نحتفظ على هاد لي زيليمون في الفورما اوريجينال ديالهم باش ندوزو برومييرمون ندوزو بالزربة من هاد القضية هادي. دوزيامون باش ندوزو بالخف. فوالا فوالا et ainsi de suite. غادي ندير نفس الشيء لي كوب نفس الشيء لي فاصاد ايتترا. هادي هي الميزون باج. من بعد ملي كتجي كدير امبريمي باغ اكزومبل غناخدو في بي دي اف. فوالا هادي غنمشيو بروبريتي غناخدو فورما A0 ها هي بيزاج. اوكي اوكي نورمالمون خصو يخرج في A0 مبغا شي غادي نبدلو شوية في الفورما 100% 0
شوف واش كاين هاد الفورما هادي شوية كبيرة ماشي مشكل، ديرها مقلوبة اللي صاوبة مقلوبة ماشي مشكل هي هادي، وغنديرو اون نوار اي بلون باغ اكزومبل ونشوفو شنو لو ريزولتا اللي غادي يعطينا. شوفو في ديسكتوب غادي نسجلوه كيف ما هو مكيهمناش. فوالا سكو سا دون. هادشي هذا خرج كحل بزاف، هادشي خرج كري بزاف. من بعد كيخصك تقاد انا جو بريفير انني ندير اون امبريسيون au niveau de gris ماشي noir et blanc format propriété وغنديرو imprimer au niveau de gris. شوفوا لا كاليتي والفرق يعني on va l'écraser. ok فوالا دي لا كاليتي اللي كهداك. جيسبر انها تكون مقبوله. ليدي من هاد لا ميزون باج ديال ارشيكاد انه il reste toujours dynamique. الا بدلت شي حاجه جو سوي با اوبليجي انني نعاود لا ميزون باج كامله. لا ميزون باج كتبقى هي وهادشي اللي داخل الا بدلت في الغيتشوزي كيتبدل اوتوماتيكمون ليطاج لي كوب لي فاساد اي انسي دو سويت كلشي كيتبدل بوحدو. لو بلون دو ماس صراحه انا اش كندير ما كنديرش انا هكا كنجي كنسيليكسيوني هادشي كامل كندير كونترول سي كوبي وتنجي البلون دو تواتور وكندير ليه كولي هو تيطيح اوتوماتيكمون في بلاصتو فوالا هاكا. وكنجي ديك الساعه كيكون 2 دي وتنجي تنحيد كاع دوك لي زيليمون اللي ما عندي بهم غرض منهم هادشي هذا. وتنجي لهاد لي هاشور باغ اكزومبل ديال لي زومبر وكنختار ليهم 25% ولا شي حاجه باش كيجي شويه بارد. فوالا هاد لو كغي هضر بزاف فوالا بحال هكا الله يجعل شي بركه. ابري كنضرب به كاع لي زيليمون اللي نورمالمون هما سي دي زومبر. هادي اتسيتيرا. عندي هنا عاوتاني هنا فوالا هادشي اللي كاين عندي هاد لادال هادي كيمبوز ان بروبليم ديال الاشوراج دو ريكوفرمون اللي هضرنا عليه في الاول كنجي تنحيدو وتيكون عندي ان بلون اون 2 دي. وهذا هاد الاشوراج اللي عندي هنا الا ما عجبني شي يمكن لي نبدلو في 30 باغ 30 يعني ناخد 60 باغ 60 كبر منو فوالا احسن. وهذا اللي لتحت جو بو مون ديباراسي كاع ما يبقاش عندي نهائيا باسكو غير تبرزيط على والو. فوالا هادشي اللي كاين بحال هكا. وهذا هو اللي كتردو بلون دو ماس في الحقيقة بلون دو ماس تيراس. هاد الخدمة اللي تنديرها انا هكا وحيدة بوحيدة نقدرو نديرو ايديتي شيرشي سيليكسيوني كيخرج ليا الطابلو هذا. تناخد لا بيبيت كندير الت هكا type d'élément ajouter ماشي كا plan et coupe surface et matériaux. voilà nom de surface la surface شنو هي ajouter voilà وسيليكسيونيهم كاملين. علاش ajouter propriété nom de surface matériaux de construction plan et coupe hachure. voilà فوالا سيليكسيوناهم كاملين كنجي لهنا تنعطيه 25% تنجي لهنا تنعطي لهادي هكا
ونبينا عليه الصلاة والسلام. ها هما تبدلو كل دقة واحدة، قاع دوك اللي كيتشابهو. غادي نجي لهاد لي هاشور ديال هاد لابيسين، ما عجبونيش نتا هما، باقي ولكن ضيق، نشوفو لون بحال هكا، الله يجعل شي بركة. فوالا، دابا غادي نحاولو نكسبورتيو الموديل ديالنا pour un traitement 3D, pour un rendu Lumion ولا Artlantis ولا شي حاجة. on va voir. Voilà, enregistrer sous Collada Lumion. هذا cours sur YouTube غادي ندير Collada يعني cours الحقيقة c'est numéro 5. save. Ouais, on va sauvegarder la 3D d'avant. Voilà, زيد. فوالا مزيان. غنجي نجي وغادي ندير لو فيشي كله enregistré sous voilà cours numéro 5. et je vais quitter Archicad باش نرجع من بعد وندوزو Lumion. voilà merci à tout de suite. السلام عليكم. هذه التكميله. دابا حنا رجعنا صاوبنا الموديل ديالنا en 3D في Archicad. دابا on va l'importer في Lumion 8. كندير هكا import new model. ها هو فوالا، كياخد واحد شويه الوقت. كنحطوه بيف تندورو تلقاو الموديل ديالنا محطوط. فوالا، لي راكورسي ديالو راهم ساهلين، تيكونو في ليكرون ادغوات. غادي نحاولو نهزو الموديل شويه من الارض، واحد 20 سنتيمتر. ها هي، الله يجعل شي بركه. غير جهد باش ميتخلطش هاي مع لي زيليمون اللي ديجا كاينين في الفيشي. ملي كنبغي نبرك على او كيهبط بيا لتحت. فوالا، مكانش علينا في حق نجيبو معنا هاديك الطوموبيل، ما علينا ماشي مشكل. دابا اون فوا ابليكي دي تيكستور لهادشي هذا. هنا ندور نعطيوه هاد لا تيكستور هادي باغ اكزومبل، مي إشكال صغيرة وتكون كولوري بالبيض. فوالا، نورمالمون كان خصها هادي تكون بلا ميم تيكستور. غنديرو إيديتي، كوبي لا ميم تيكستور، غنجيو لهادي غنعطيو ديك التيكستور جينيريك وغادي نديرو إيديتي باست، غادي يعطيها لا ميم تيكستور. هذا بيان سور الدجاج منبدلش بزاف في الحقيقة. هاد الكازون هذا خليه هكا داير. هذا تا هو دجاج شوية اوباك. هذا une peinture plastique je sais pas. لا مايقة بزاف. شوفو شنو كاين من الألوان الغريبة والعجيبة. خليها في هاد اللون هذا، الله يجعل شي بركة. هذا الأرض جات في هاد لاكولور مبيهاش. شوفو هادشي الزنقة أو الدور. شوفو ce que Lumion nous propose comme texture. Je pense بلي كاعو ديال الانتيريور كاين محسن. وي. لا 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 لا. شوفو هذا، شوفو هذا برك هذا زوين خفيف.
ما تيهمناش. شوفوا دابا نهبطو عند البيسي. فوالا شوفوا لا بيسين ديالنا شنو غنديرو فيها. هنا التكستور ديالها الماء، نشمل هاد الماء هذا. اوي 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 بحر هذا غارق بزاف. جو بونس هذا مزيان، هذا مزيان، غير هو عندنا بروبليم حنا نصلحوه. وأن تيبان لك هنا كاين الربيع لتحت اللي هو في الحقيقة هذا الربيع هذا اللي برا، هذا مشكل غنصلحوه. قبل ما نعطيو لهاد لا تيكستور نشوفو لا تكون مشابكة مع شي تيكستور أخرى ولا. اوغوزمون دونك اندور غنمشيو للكاغلاج، غنمشيو لآخر واحد في الكاغلاج غتبداو تلقاو الكاغلاج ديال لي بيسين، داك اللي كيكون ضماد صغيورين. تيعجبني بيرسونيلمون، تيعجبني هذا هو اللي غنابليكيه حتى لهنا. لو كاغلاج كنا نقدروا نديروها بالقضيه ديال كوبي كولي حتى هي خدامه. مزيان، الموديل ديالي مزيان، الخشب صافي الله يجعل شي بركه. دابا بقى باردون كيفاش نحلو المشكل ديال الربيع اللي كيبان هنا. هذاك مشكل ساهل، كنجي بعدا كنفاليدي لي تيكستور اللي حطيت سينو تيمشيو، وتنجي لهاد لاندسكيب اللي هو التيران. فاليميون يمكن تكونفيغوري فرونسي اونغلي المون بزاف ديال اللغات. بيرسونيلمون جو بريفير لونغلي لان اللغه اللي ما كتفقش. فوالا كنجي لهادي وكنبدا نحفر فوالا حتى كيبان ليا القاع ديال لابيسين ديالي. فوالا دابا بالنسبه لي زيليمون ديال لي تيكستور هما تقريبا كلهم تحطوا. فوالا دابا كيبقى لابياج ديال هادشي هذا كامل، وانه باغ اكزومبل نرجع لهادو ونحط دي بلونط شجيرات. شوفوا شي نخله باغ اكزومبل هادي هاد الهيبية هادي ونحطها باغ اكزومبل هنا. شوفوا شنو غتعطي. نحطو وحيدة أخرى هنا. شوفوا شي حاجة أخرى. هاد البوكي ديال النخل هو جو بونس على ما كيظهر لي وقيلا كبير شي شوية على هادشي كامل. لا مزيان مزيان، غير هو خصنا نبدلو ليه شوية بلاصتو. كنحزوه من هنا نجيبوه لهنا هاكا مزيان. ان اوتر بوكي يمكن نحطوه هنا. فوالا كاين لي فلور اوسي. لي فلور ها هما. شوفوا كيلكو بيتي بوكي. نحطو حيحد لهنا، واحد لهنا، واحد هنا. لا صراحة تماك عندي ليه بروجي آخر دونك غادي نشوف نحط هنا. نجي لي بيرسوناج، كليكي هنا باش ناخد لو شوا ديال لي بيرسوناج اللي كاينين. كاين هذا مغط فوق هذا، وي نحطو هنا نيت خليه برا كيتبرونزا مع راساتو. كاين هاد السيد هذا تيعوم نحطو حداه باغ اكزومبل. المهم منكتروش عاوتاني، المهم سي جوست بوغ افوار اون ايدي دو سكون بو فيغ. بوب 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 كرة فراس تالي جيتار لي طابل شيز. عندي ليدي لي شيز لي شيز لي شيز لي شيز. هذا باغ اكزومبل هذا يقدر يصلح لانتيريور اكستيريور. نجي ونحطو هنا وندورو. فوالا
نبيضو شي شوية إلا بغيت. فوالا، وندوزو لحاجة أخرى. حاجة أخرى اللي هي في إكستيريور. إكستيريور شنو تيعطينا في الإكستيريور؟ لي لومينير، لي شيز. هاد لي شيز ديكستيريور غادي نلقاو فيهم دي تروك تري انتيريسون لي منهم هاد لي غولاكس. شوف جي وحيدة من هادو، هنا فين كاين اتساع، وندوروها لهاد الجهة. يمكن لينا نقلوها هي، يعني كناخدو هاد ديبلاسمون تنبركو على الت وتنكليكي وتنجر تيعطيني هي نيت. فوالا pour ne pas refaire ديك لا ميم شوز. كنرجع لهادو تاني ونشوف سكي نو بروبوز كوم شيز كوم ريلاكس كوم باغ اكزومبل. هادي اللي زوين هاد لو عماك زوين يجي هنا ميجيش كحل، يجي بيض. جرده هادي ماشي كنازة مصرية. فوالا يجي بحال هكا باغ اكزومبل. بحال هكا. لي باغاسول ضروري الباغاسول. لي باغاسول ناخدو هاد الصغيورين واحد هنا واحد هنا وواحد هنا. فوالا الله يجعل شي بركة. باردون. دابا تنجيو نشوفو هادشي كامل كيفاش ولا داير. فوالا ها لا بتيت فيلا ديالنا بدات كتبان شي شويه كيفاش دايره. تنمشيو لاباري فوتو باش كنصاوبو لي بريز دو فيو ديالنا. خصكم تردو البال هادي. لا الكاميرا ديالهم سي ان غرون طونغل. il est préférable pour avoir des images قرابين لا رياليتي انه يكون ما بين 40 و 70 ملم، يعني 40 50 55. فوالا مي دي فوا ليسباس تيكون ضيق كتكون اوبليجي انك تاخد ان غرون طونغل هي باش تقدر تاخد ليماج اللي بغيتي. فوالا ننزل شي شويه الارض. 13 بزاف ناخدو 18. فوالا باش كتاخد لابوز هكا. فوالا كتجي كاستم ستايل. هادو لي ستيل بريديفيني ديالو. الا بغيتي تقادهم نتا راسك كتدخل هنا وكتقاد الا كتعرف. ما كتعرفش او ما فيك ما تفرع راسك كتجي وتاخد لي ستيل بريديفيني. رياليستيك داي تايم هو ديال النهار. وهاد داي تايم هذا تقدر واخا هو عطيك الشمس ضاربه من هنا ولا هذا تقدر تعطيه ضوء الشمس مثلا. الصن هيدين هو الشمس منين كتضرب من هنا مثلا بحال هكا. ونزيد نزلها شي شويه باش لومبر تكون عاطيه في جهه لابيسين. مزيان. وإلا ما عجبتنيش شي حاجة كنرجع لو ديسان ديالي كنشوف أنا غادي نزيد واحد الشجيرة هنا ولا شي حاجة لأنه كيظهر لي بلي خاصنا شوية مازال د لومبر. دونك ديرنا هادي بزاف غناخد هاد لي بومبو. نطلع شوية الفوق. كاينة اون ميثود ديال هادي ديال ماس بليسمنت اللي هي كتكليكي عليها وكتقول من هنا حتى لهنا باغ اكزومبل. ولكن شحال العدد اللي بغيت.
فوالا حتى لهنا كاين اللي نزيد به حتى لهنا. باردون نوليو في سيحة الزربة. هنا ونشوف دابا سي سي ريزونابل ولا راني زدت فيه. شحال حطيت من بياس؟ 14 بزاف. ما يجعل شي بركة. اوكي كنرجع كنفاليدي هادشي هذا ترجع ليماج ديالي اللي كنت خديت. فوالا بليس دونك سي بوكو بلو دو. فوالا ميتنون ما بين لي زيفي اللي مهمين بعض المرات كنحتاجوهم هما لي زيفي ديال لو غودغيسمون ديال لا بيرسبكتيف. هي هادي اللي كنجي ملي كنشعلها شوف شنو غادي يوقع. دوك لي ميغ كاع اللي عوجين تيوقفو تيتقادو. انا غادي نزيد نوسع لونكل. فوالا كوم سا ونرجع ل سكاي لايت شادوز سكاي اند كلاودز. شوفوا نورمالمون كلاود برايتنس مكاينش لي نياج. حنا غنزيدو شويه ديال لي نياج ولا بد. لا ماشي حتى هاد الدرجه كاع بحال هكا. فوالا غادي نجي نزيد هنا. غادي نزيد شي شجيرات باش نسد داك لوغيزون. غنزيد دي بونبونيت من هنا حتى لهنا. جو فاليد ونرجع ليماج ديالي. ما سجلتهاش ماشي مشكل. كيما قلنا نصغرو لونغ شي شويه ننزلو الارض. باردون ماشي ننزلو تحت الارض ننزلو غير الارض. يبان شويه ديال الباراسول يبان. فوالا سي لا ميزون باج مهمه بزاف. وكنجي الى ميزون لو بوين دو فيو مهم بزاف. كنجي هنا باف. اي ميتنون بور لو كالكول كنجي كنكليكي على هادي تيعطيني ليماج. لا طاي د ليماج كنختارها من هنا. انا اختارو اون طاي موين اللي هي هادي ويجي يسجلها هنا. راني نديرها غير 00. شوفوها tout de suite. فوالا دابا لو طون دو كالكول وغنشوفو لو ريزولتا. دابا هذا سي اون كونفيغوراسيون تري رابيد. مدخلناش في التفاصيل ديال لومبر واش خفيف واش صعيب غليظ واش سي جوست بور افوار اون ايدي ديال كيفاش تاكسبورتي ان فيشي من ارشيكاد اون 3 دي وكيفاش تدخلو لوميون وكيفاش تريطي في لوميون. سي راه بحال كتلعب. هادشي بيان سور ملي غيسيقوا ليه الخبار الناس اللي كيخلصوا ما يبقاوش يخلصوا مزيان. هما ديجا دابا ما تيخلصوش ملي يعرفوا بك بلي راه كتلعب باش تخلص ما غيخلصوكش. بحال زعما الكويريه راه كيخدموا. واخا ماشي مشكل. دابا نشوفوا ليماج ديالنا كيفاش دايره. شوفوا ليماج ديالنا نمشيو نقلبوا عليها. هنا يوتيوب ها هي. فوالا فوالا اون بلين écran. Voilà ce que ça donne. فوالا اي غابيدمون حنا شفنا دابا كيفاش تصاوب فيشي في ارشيكاد كيفاش ديري لا ميزون باج ديالو تكون ديناميك واخا ما تعمقناش فيها. كيفاش تاكسبورتي لا 3 دي ديالك للميون كيفاش تتعامل معاها. وها لا كاليتي ديال لو روندو كما تنقول انا خفيف ظريف. شكرا والى اللقاء.